Welcome back to my channel وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من سلسلة الفايف تيبس. موضوعنا اليوم food for skin. كتير بيسألوني علا إيش بتنصحينا أكل علشان نحافظ على نضارة بشرتنا، أو في كتير أشخاص نزل وزنهم فتأثرت شوي البشرة تبعتهم، أو صار عندهم شحوب بالوجه تبعهم، أو حسوا إنه وجههم كتير قلت نضارته. شو علا أنت شو بتسوي؟ إيش بتنصحينا؟ فاليوم رح يكون التبس عن هذا الموضوع. أول تب المي، ما بقدر أستخف أبدا ولا أستهين بقديش المي مهمة عشان نحافظ على نضارة بشرتنا، عشان نحافظ على الهايدريشن وترطيب أجسامنا إن جنرال، وخصوصا بشرتنا ووجهنا. طبعا إحنا أجسامنا معمولة 70% منها مي، فكل ما شربنا مي أكثر كل ما حافظنا على نضارة وجهنا أكثر. فبنصحكم تشربوا على الأقل 2 لتر مي باليوم، وإذا شربتوها أشياء هيربل درينكس، أشياء سخنة تعتبر من المي، بس لأنه الدنيا صيف كل ما شربتوها المي كانت فاترة أو باردة أكثر كل ما كانت أحسن لنضارة البشرة. النقطة الثانية اللي هو الفات، دهون. طبعا الناس حتستغرب على ليش اكل فات، من الفات بنصح. بدنا نكون عارفين شو نوع الفات اللي احنا بناخده. طبعا الفات الدهون المفيدة لازم ناخذها لاجسامنا، لانه في إلها دور كتير كبير فعال بهرمونات جسمنا، بالكوشنينج تبعون اجسامنا كلياتها، وايش بالضبط حتعطينا وبتمدنا بنضارة. هلا الفات repels the water، فبحافظ على المي بين طبقات الجلد، فبعطينا نضارة أكثر. بس شو نوع الفات لازم نستخدمه؟ أهم عنصر أساسي من الفات لازم ناخده هو essential fatty acids، اللي هم الأحماض الدهنية المفيدة أو الأساسية. ليش هي أساسية؟ لأنه جسمنا ما بيقدر يكونها منه من حاله، فلازم إحنا ناخدها من supplements من برا أو من أكل من برا. وأهم essential fatty acid اللي هو الأوميجا 3. مصادر الأوميجا 3 الفاتي أسيد اللي هي المهمة كتير لازم ناخدها موجودة بالتونة، السردين والسالمون، موجود بالافوكادو، موجود بالناتس، موجود بالسيدز. طبعا كمياتهم لازم تكون محدده للاشخاص اللي بدهم يديروا بالهم وزنهم ما يرجع ينزاد مره ثانيه. كثير في اشخاص برضه بيشكوا انه اذا نحن بناكل بذر او مكسرات كثير بيطلع لنا حب شباب، مزبوط، فلازم ناكلها تكون رو، لازم تكون نيه ما تكون محمصه، وندير بالنا من الكميه عشان ناخذ العناصر الدهنيه المفيده اللي احنا بدنا اياها من غير ما تاثر علينا سلبيا. النقطه كثير بدنا نوه عليها انه احنا من الاحماض الدهنيه المفيده كمان اوميجا 6. هلا احنا بالاكل تبعنا الطبيعي في عنا امبالانس بين اوميجا 3 والاوميجا 6، وهذا الشيء بدكم تديروا بالكم منه. اوميجا 6 مثلا موجود بالدجاج، موجود بالبيض، واحنا بنستهلك من الاوميجا 6 كثير اكثر من الاوميجا 3. فعشان تحافظوا على نضاره وجهكم صح والبشره تكون ممتازه زي ما انتم بدكم، لازم يكون الريشيو بيناتهم 1:1. يعني ما ناكل دجاج وبيض كثير ونغفل عن التونه والسردين والناتس والافوكادوز والسيد، فلازم يكونوا متوازيين الريشيو بيناتهم. فهيك بصير في عنا تعادل الاحماض الدهنيه، فبيشتغل الدهون باجسامنا بطريقه مضبوطه، وبنفس الوقت تحافظ على نضاره البشره بالطريقه اللي احنا بدنا اياها. من اهميه كمان الاسنشال فاتي اسيدز الاحماض الدهنيه انه هي بتحفز تجديد الخلايا، وخصوصا خلايا البشره. ومن اكثر الخلايا اللي بتتجدد بجسمنا الشعر والبشره، فاذا احنا بدنا نحافظ على تجدد الخلايا ويكون كتير ممتاز لازم ناخذ حصه منيحه من الاوميجا 3 او من الاحماض الدهنيه يوميا. تب ثالثه الانتي اوكسيدنتس، المضادات للاكسده. لازم ناخذ حصص من مضادات للاكسده كل يوم عشان نحافظ على نضاره بشرتنا. مضادات الأكسدة إيش هي المصادر تبعتها؟ أي شيء ملون، خضار ملونة والفواكه ملونة، وما تاخذوا نوع واحد. كل ما أخذتوا من أنواع مختلفة كل ما أخذتوا عناصر غذائية مختلفة، وبنفس الوقت وزودتوا جسمكم وزودتوا بشرتكم بكل العناصر اللي هي مفيدة لها عشان تحافظ على النضارة تبعتها. ليش احنا ناخذ مضادات الأكسدة؟ مضادات الأكسدة هي مضادة للالتهاب ومضادة للفري راديكلز. فري راديكلز هم عبارة عن جذور الحرة الأجسامنا اوتوماتيكلي بتفرزها يوميا ان ريسبونس للستريس، ان ريسبونس لأي شيء عوامل بيئية عم بتصير حوالينا، وهذه بتودي للشيخوخة بزيادة، وتؤدي كمان نضارة بشرتنا بتقل أكثر. فكل ما أخذنا احنا مضادات الأكسدة أعلى وكمياتهم كتير كانت أفضل ومصادرها كانت افضل بالغذاء اليومي تبعنا، كل ما حاربنا هذه الالتهابات وكل ما حاربنا الفري راديكلز وقضينا على جذور الحره فحافظنا على نضاره بشرتنا كثير افضل. التip الرابعه هي تقليل من الكافيين، قهوه والشاي ان جنرال. طبعا عارف الكافيين هو مضر للبول. احنا زي ما حكيت لكم بالتip الاولى نحن المفروض ناخذ مي اكثر تو ريتين ذا ووتر، ونحافظ على المي عشان نحافظ على نضاره وجهنا ونحافظ على الهايدريشن تبعنا. مضر للبول معناته انه احنا طردنا مي بجسمنا اكثر. فالاشخاص اللي بيشربوا قهوه وشاي كثير بنصحكم انتم تقللوا من الكافيين انتيك هذا اولا، واذا شربتوا قهوه وشاي اشربوا معاهم وقبليهم وبعديهم مي كثير عشان تحافظوا على البالانس الموجود. تب الاخيره عشان نحافظ على نضاره بشرتنا ووجهنا، وبنفس الوقت الاشخاص اللي عم بدهم يرجعوا يجددوا من نضاره بشرتهم، تقللوا كثير من الريفايند كاربوهيدراتس، يعني كل النشويات المكرره
خصوصا السكر لازم نقلل كتير. ليش؟ لأنه هي عكس النقطة اللي قبليها تاعت المضادات الأكسدة. إذا استهلكنا كتير من الريفايند شوجرز والنشويات المكررة والسكر اللي كتير بيؤدي إلى زيادة نسبة الالتهابات الانفلاميشن إن جنرال، وأكثر انعكاس لها بتيجي على بشرتنا. احنا لازم نقلل من نسبة استهلاكنا للنشويات البسيطة او النشويات المكررة او السكريات او اي شيء مثلا زي الكيك، زي البانكيكس، اي الاشياء مكرر. هذا بزيد من استهلاك الجذور الحرة، واكثر انعكاس زي ما حكيت لكم بيطلع على البشرة. هيك بكون زودتكم بافضل 5 تيبس للاشخاص اللي حابين يجددوا من بشرتهم ويحافظوا على نضارة وجههم وعلى ترطيب البشرة تبعتهم. وطبعا هاي التيبس تنطبق على شباب وبنات وعلى أي فئة عمرية، لأنه هذا إشي طبيعي من أكلنا اليوم نقدر إحنا نمارسه يوميا. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب يوتيوب شانل وتابعوني الفيديو الجاي لكمان تيبس بموضوع كتير شيق.